أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. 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 سبحانك وبحمدك منتهى علمك يا رب. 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 سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحانك وبحمدك منتهى علمك يا رب. سبحان من يراني ويسمع كلامي ويعرفني ويعرف مكاني ويذكرني ولا ينساني. يا الله يا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك
وعظيم سلطانه. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه. يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا. يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا ونحن له مسلمون. يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي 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 القيوم. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد. أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد. أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم إنك حق وقولك حق ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا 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 ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا واسعا اللهم إنا نسألك رزقا طيبا حلالا واسعا سهلا اللهم إنا نسألك رزقا طيبا حلالا واسعا اللهم إنا نسألك رزقا طيبا حلالا واسعا سهلا اللهم إنا نسألك رزقا طيبا حلالا واسعا سهلا
اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم رب يسر علينا ولا تعسر علينا وتمم بالخير. رب يسر علينا ولا تعسر علينا وتمم بالخير. اللهم رب يسر علينا ولا تعسر علينا وتمم بالخير. رب يسر علينا ولا تعسر علينا وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا مرضا إلا شفيته ولا دينا إلا أديته ولا قرضا إلا أديته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقض حاجاتي وحاجات المسلمين. اللهم اقض حاجاتي وحاجات المسلمين. اللهم اقض حاجاتي وحاجات المسلمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه كما يحب ربنا ويرضى كما يحب ربنا ويرضى كما يحب ربنا ويرضى. امين مالك اے اللہ رحیم و کریم، اے رزاق و غفار، اے وہاب، اے رزاق، اے عطا کرنے والے، خالق و مالک، اے میرے مالک تو مدبر الامر ہے۔ اللہ تو ہمارے تمام معاملات کے اندر آسانیاں پیدا فرما۔ اے اللہ تو ہمارے تمام معاملات کے اندر آسانیاں پیدا فرما۔ اللہ تمام مشکلات کو دور فرما۔ ہر معاملے کے اندر آسانی اللہ ہمیں عطا فرما۔ اللہ تمام رکاوٹوں کو ختم فرما۔ اے اللہ جو میرا بھائی میری بہن اس دعا کو سنے، اللہ اس کے لیے اس دعا کو، اس دم کو باعث رحمت بنا دے، اس کی تمام پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ اے اللہ اس کی تمام پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ اے اللہ تو اس کی تمام پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ اللہ میرے جتنے دوست، میرے بھائی، میری بہنیں ہیں، اللہ ہر معاملے کے اندر ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔